عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان والأخوات، كل شيء مزيان على خير. رمضان مبارك سعيد بالصحة والعافية إن شاء الله على الجميع. نتمنى إن شاء الله الكل اللي يكون على خير وبخير. الله يلطف بينا وبكم وبالعباد وبأمة محمد أجمعين. يلا خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بعد مدة طويلة وغياب طويل كنجي كنشارك معكم هذا الفيديو هذا اللي كان قبل من رمضان بليلة. قلت لي مالا نقصو غير شوية ديال التماره، كان داك النهار ما عندي ما يدار، قلت اجي شوية ندير شوية ديال لينيم، نفس العجينة. درت شوية ديال الرغايف، درت مخامر معمرين بلقامه ديال كل كيدير الاختيار ديالو، اللي بغى يدير بالشحمه، اللي بغى يدير بكفته ديال الدجاج، اللي بغى يدير بالبكري، اللي بغى يدير شي حاجة كيديرها. المهم كيجيو زويونين مدوزين هادو لينيم، هادو كيجيو رائعين، كيجيو زويونين. الوليدات كلهم كيبغيوهم، ضروري باش كتبغي تسوق الطبلة وخلاص. ايوا سيدنا، غيبه هذه طويلة غيبناها، ولكن ساعة ولا وصافي. الانسان مع الوقت ومع الظروف ما كيبقاش الوقت عندك فين كاع تحك راسك. المهم ان شاء الله بحول الله نتمنى ان شاء الله نقطعوا هاد الغيبة ونرجعوا لمالا نعاودوا نشاركوا معكم ان شاء الله عاوتاني سلسلات اخرين ان شاء الله بحول الله. لمالا نتمنى يكون تا شوية ديال الدعم وشوية ديال هذا السويعه تيدوزو، السوايع كيبقاو ناقصين هنا في اليوتيوب. ايوا الله يدير الخير وصافي، لا اله الا الله. المهم حنا هذا بقات عندنا داك العلاقة بيناتنا وصافي، كتبغي تشارك مع الاخوات ومع الاخوان صافي، يعني راه ما كاين لا منفعه لا والو، ما كاين حتى شي حاجة، يعني عادي. الحساب ما كتبغيش تخليه غير هكاك راقد وصافي. المهم الله يرزقنا ويرزقكم حلالا طيبا، وان شاء الله نتمنى هذا رمضان هذا ان شاء الله يدخل على الجميع بالصحة والعافية، وجميع المتمنيات ان شاء الله كاع اللي كنتمناو ان شاء الله تشوفوا وليداتكم كيف بغيتوا، وصحيحتكم تشوفوا رزقكم ثاني على خير ان شاء الله وبحول الله، عائلاتكم والديكم والكل ان شاء الله. الله يرزقنا ويرزقكم حلالا طيبا، ورزقنا ويرزقكم حسن الخاتمة يا ربي. نتمناو كنطلبوكم دائما حسن الخاتمة يا ربي. المهم هذا الفيديو راه ماشي شي طويل بزاف، وصفات راه عاديين déjà دايراهم هنايا هاد اللي عاديين معمرين بالدجاج حتى همايا، يعني تقريبا خلطه وحده غير هذيك فيها البصله بوحديتها، يعني بحال لقامه بحال الرغايفه ديال الرايب ديال الشحمه، وغير هادو زايدين عليهم شوية ديال ال vermicelle وشوية ديال الفلفله خضراء. هذا وكان ما سخيتش بكم الاخوان والاخوات. لا اله الا الله محمد رسول الله. نتمنى ان شاء الله نلقاكم دائما على خير، وتلقاونا تسمعوا لينا حتى حنا دائما الامور هانيه ان شاء الله بحول الله. هنا ملي كنت كنعمرهم يعني كنطلقها كندير بحال كندير الملاوي، يعني كتطوي داك الطويات وكتدهن بالزبده وبالزيت وهذا، كندير داك الخلطة اللي كيديروها نيت صحاب الرغايف، الزبدة والزيت وهذا الفينو، كيجيو زوينين. وعاد كتخليهم حتى كيرتاحوا صافي. ملي درتهم سالي التعميره من تما دوزتهم شي الاخر عملتهم رغيفات. عندي كاين اللي كيبغي الرغيف، انا ما عنديش مع الرغيف بزاف، كاع الحاجة اللي فيها اليدام كنحاول نهرب منها، ولكن ما يمكنلكش تحكم على وحدين اخرين معاك، ضروري كدير لهم تا هما شهوات ديالهم. هادو ما البيوت المغربية عادي، ضروري خصك دير الخطر لهنا ولهنا. ايوا الامر لله سبحانه وتعالى، الله يدير الخير وصافي، الله يفرج علينا كاملين صافي. المهم هذيك الطلقة كنطلقها في مرة، يعني كتكون ما كنبغيش نقوي فيها العجينة بزاف، كندير هذيك درت فيها جوج ديال الوحدات، راها كتدوز مخيرة. بحال دابا هذه درتها صغيرة درت فيها 3، ما هي غير جوج، راه كيجيو زوينين. بغيت يدهن الوجه ديالهم بصفار البيض، شوية ديال الخل يدهنهم. انا ما دهنتهم ما والو، خليتهم هكاياك هكاك، وجاو فنين، جاو زوينين. الدجاج خلاص راه خليتهم، ما درتش كفته، راه قطعته غير تقطعات غير صغيورين وصافي، خليتهم هكاياك. المهم داك النهار داز عندي زوين بالفرحه ديال القدوم ديال رمضان، والله القسم. نط ما بقات فيه حتى شي حاجة تضرني، وليت صحيحه تبارك الله. المهم قضيت الغرض، صابتهم، تهنيت منهم واحد شوية بعدا، كاينه quand même واحد اليومين 3 ايام بعدا كاينه. عاوتاني نشوفو، خاصك تشوف تاني ما دير، خاصك ها البيتزا ها خربقه زربقه، نتوما راكم عارفين تبارك الله كلها. Bon، هادي ماشي انا اللي دهنتهم، داكشي باش كنقول لكم انا راه ما دهنتهمش، هي راه بنتي اللي دهناتهم، ما بغاش تخليهم صوفر هكاك. لا دهنتهم، الله يسمع عليك، حيت ما شفتهاش ملي كانت كتدهنهم، كنت انا مشغوله. الله دهناتهم، هذه بنتي دهناتهم، هي اللي قالت لا ما نخليهمش يصفر. معناها عند بالي راه ما دهنوا ما والو. هادو المخامر انا درتهم كبارين تيبردوا القلب صافي، وخليتهم كي درت لهم منيدل وخليتهم تيخمروا صافي. وهنايا كنعملهم كيطيبوا في المقله، كيجيو فني، كيجيو زوينين. انا بعدا هادو ملي كيعجبوني رائعين رائعين. وملي كنبغيهم انا الفطور كندير لهم واحد التنسيمه. بعض الخطرات ديال ما درتش لا كفته لا والو، كندير ديك التنسيمه ديال الملحة ديال الشحمه، غير تنسيمه، يعني غير واحد القطيره كنقطعها بحال التقيطعات ديال القزبر معدنوس، كيجيو فنين، كيجيو رائعين. انا كيعجبوني باش كندوز بهم هكا الحريره اولا كويس ديال اتاي. ما حتى الحريره اكثرية كنشربها غير هكاك، يعني ما كنبغي معاها حتى شي حاجه. المهم جات هاد الروينه هادي، جات زويونه، جات غزاله، كتعمر بها طابلتك. وحنا تبارك الله راه كتعرفوا الطبلة ديالتنا راه حتى حاجة ما كتعمر لك العين، كتبغي هنا وتبغي هنا وتبغي هذا وتبغي المالح وتبغي الحلو. الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله بالله وحسانه، ويعطينا ربي الصحيحة والعافية باش نقدروا نقاوموا ونقدروا تمضي الايام هذا. وكان الله يحن علينا كاملين، الله يلطف بينا. ما سخيت بكم الاخوان، ما سخيتش بكم. لنا لقاء ان شاء الله عما قريب مرات عديدة الا كتبها الله وبقينا بالحياه. الا متنا الله يسامح لينا وعليكم وطلبوا لنا الرحمة والغفران. ما عرفنا شكون مول الساعه، الله اعلم. حنا عايشين هاد الساعة والعمر في يد الله. الله يختم لينا ويختم لكم بالخير، امين يا رب العالمين. ما سخيتش بكم، هادشي باقي مطول، حتى انا هادشي راه صورته وخليته. يعني اليوم شحال اليوم؟ راه اليوم قيله السادس في رمضان، عاد انا نعمل له المونتاج، يعني تقريبا نسيتو. تعرفوا بنادم كيتلهى مع سيدنا رمضان، مع يلا كتمشي للصلاه، كتمشي كتجي، يعني الوقت محدود. الوقت سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، ما عندكش الوقت بالكل حتى باش تحك راسك. يلا نتمنى لكم كل خير ان شاء الله والصحة والسلامه، عواشر مبروكه، رمضان مبارك سعيد بالصحة والعافيه، يا علينا وعليكم الصحة والعافيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.